مشتاق لكم قد الدنيا. ان شاء الله هيك افطار مقبول وصيام شو قلت؟ تعرفوني ما بحب بعد الاختفاء ارجع لكم بجدية، قلت هيك بكرة بجلي، ما كان لي حيل اليوم. وحياة امي وحياة الميمة مشتاق لكم، بس هيك كنت مختفي نايم، بس بصراحة يعني مشان ما اعمل دراما، بس نايم تلفت. عايز تكونوا لزوزين اكثر شوي وتختصروا، لاني ما راح احلقها، شعراتي ما حظبطهم، هي من الاخير بعد كل اختفاء بتفوتي ايه يلا ماشي bye، وبلا تصاميمكم، يلا bye. ان شاء الله هيك افطار مقبول وصيام شي. Save your mother from drowning or play GTA 6 early. احلام قد ما بدك وكبر الحلم قد ما بدك، جود بالحلم. Break both of your arms or break both of your legs. بكرة بجلي، ما كان لي حيل اليوم.